بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة نور الدين عزام التعليمية. في هذه السلسلة الجديدة سنقوم بالتعرف على مختلف الأنشطة المتبعة في وضع درس عبر الخط أو عن بعد. والفئة المستهدفة بالأخص في هذه السلسلة هم الأساتذة الجامعيون الجدد. في هذه الحلقة سنتعرف مع بعض على كيفية تثبيت برنامج أوبال، وأيضا كيفية وضع الدروس على هذا البرنامج واستخراج النسخ المطلوبة. روابط كل البرامج واللواحق موجودة أسفل الفيديو، يمكنكم الاطلاع عليها. اليوم راح نتعرفوا كيفاش نثبتوا برنامج أوبال 3.6. نضغط عليه مرتين ثم نضغط وي، بعدها suivant, accepter les termes de la licence, suivant. دونك انا هنايا نديرو في دي خاطر نانستالي ديجا 3.3، دونك نديرو في دي suivant انستالي. ننتظر حتى يكمل الانستالاسيون تاعو. بطبيعة الحال النسخة 3.3 ماهيش نفسها نسخة 3.6. الفيديوهات الموضوعة على المنصة على البلاتفورم كلها مصنوعة بأوبال 3.3، لهذا الواجهة تختلف باختلاف النسخة. بطبيعة الحال النسخة 3.3 تم حذفها من الموقع الخاص بالأوبال، لكن يمكن أن أضع لكم الرابط الخاص بي من أجل تحميل النسخة 3.3. سوف ننتظر حتى ينتهي. بعدها نضغط على فيرمي. ننتظر أوبال 3.6 يفتح. أنا هنا مانستالي 3.3، دوكا تنستاليت 3.6. هذه النافذة تاعو. دونك هنايا عندنا أكاي، عندنا أتولي. دونك باغ إكزومبل أجوتي نوفو أتولي، مثلا كور. هنايا عندنا الموديل 3.6 فرنسي. دونك وعندنا هنا لي موديل جينيرالمون راح نستخدمو موديل افونسي. بعدها نضغط على ليكستونسيون تاعو ونخيرو على ايتام جيري. دونك كريي. فوالا هنا تحصلنا على نوفال اتولي. نضغط عليها اوفرير. هنا كريي ان اسباس كور، نكتبو ام دي اف كور ام دي اف. فوالا درنا هنا اسباس. دونك هنا مثلا موديل اوبال كريي. اي فوالا نتحصلو على هاد الموديل. هنا تيترقال مثلا ميكانيك فلويد. دونك هنا نحطو لوبجيكتيف. تقديم اي نحطو هنا لي زوبجيكتيف. دونك
المفروض يعني شفنا في الفورماسيون كيفاش نحطو اوبجيكتيف. بعدها نضغط هنا ندخل لانتروديكسيون لا ميكانيك دي فلويد. دونك ندخلو هنايا إن دونك لا ميكانيك دي فلويد التعريف تاعو ولا. بعدها دونك كل واحد كيفاش يحب يدير. كاين اللي يحب يدير الكور كامل في موديل واحد، بعدها كيحب يكسبورتيه فورما ويب ولا سكورم ولا بابي لازمو يديزاكتيفي لي شابيتر. دونك يخلي مثلا غير الشابيتر الاول ويديزاكتيفي لي شابيتر الاخرين باش كي اكسبورتيه يخرج غير الشابيتر الاول نحطوه في لا بلاتفورم شاك شابيتر وحدو. وكاين اللي لا هنا يدير كل اسباس وحدو، كل شابيتر باسباس فيه الموديل تاعو فيه البابي فورما بابي فورما سكورم كل شابيتر وحدو. اوكي نزيد نعاود. دونك هنا كاينين دو ميثود. لا بلاتفورم تاعنا سور انترنت نحطو شاك سيكسيون نحطو فيها شابيتر وحدو باش نقدروا للطلبه ناكتيفيو لهم بالبارتي ما نعطيو لهمش الكور كامل. دونك شاك فوا نعطيهم لا بارتي اللي نحوسو عليها هنايا باش يشوفوها. دونك باش نديرو هاد لا ميثود لازم هنا في الاوبال نكرييو سوا اسباس واحد ونديرو موديل واحد، بصح هنا نكرييو دي ديفيزيون. مثلا ديفيزيون الاولى نحطو فيها الشابيتر الاول، ديفيزيون الثانيه نحطو فيها الشابيتر الثاني. دونك مثلا كيما هنا دونك هنا نديرو شابيتر 1 نزيدو نكرييو ديفيزيون وحده اخرى نديرو شابيتر 2 وهكذا. مي كي نكملو باش نحبو نكسبورتيو غير شابيتر الاول برك كيفاش نديرو. لازمنا نشوفو هنا هاد الفورم نديزاكتيفيوها هكا. هنا يبقى لي غير هذه. دونك هذه هنايا راهي يعني كورت ولا ستاندار. دونك نخليها كيما راهي باش كي نكسبورتي الفورما سكورم ولا فورما بابي ولا فورما ويب راح تهز غير لا ديفيزيون الاول اللي هي تاع الشابيتر الاول. دونك هذه بالنسبه للملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه هي لي زوبجيكتيف هنايا كاينين لكل شابيتر. هنا لي زوبجيكتيف هنا تاع الموديل كامل، مي كاينين اللي يحبوا يديروا دونك لا بارابور لا ميثود دوزيام هي هنا نكريي دوزيام اسباس شاك شابيتر باسباس موديل وحدو شابيتر وحدو مع كور يعني ليسباس وحدو. هنا نزيد نكريي دوزيام اسباس نسميه شابيتر 2 وهكذا ونكسبورتي بالواحد كل مرة نكسبورتي واحد. دونك هذه لا ميثود دوزيام. دونك هنايا شابيتر الاول تحطولو لانتروديكسيون تاعو وشاك فوا ناجوتي بارتي. دونك هنا نديرو مثلا انتروديكسيون خاصة بالشابيتر الاول. دونك نكتبو هنايا لا ميكانيك دي فلويد. دونك لا ميكانيك دي فلويد. هنا نقدرو نصلحو دي فوا يصلح لك.
دونك ميكانيك، لا ميكانيك دو فلويد، ونكملو. نقدر ناجوتي تاكس، نقدر ناجوتي ريسورس. سورس باش نقدرو ناجوتيو فيها. دونك حنا كي نديرو سورس لازمنا نكريو هاد لا سورس. وش هي؟ فوتو، ايماج. دونك نكليكيو هنا نقولو كريي ان ايتم. دونك نجيو للبارتي تاع لا سورس. دونك هنا سورس نشوفو واش حط فيها. دونك سورس باغ اكزومبل ايماج، لازمنا نحافظو على لا فورم تاع ليماج جي بي او جي باغ اكزومبل جي بي ان جي. هنا دونك هنايا نامبورتيو ليماج. دونك باغ اكزومبل فيغور، حطو برك. فوالا سي ليماج. نقدرو نديرو ايديتي، يعني نقصو منها ولا نزيدو منها. دونك هنايا لي ديمونسيون تاعها. بعدها نحطو على لا بروبريتي، نحطو لي تيتر تاع ليماج، قال مثلا فيغور 1 لا ليسونس. بون هنايا سي با لا بين هادو كل لا فيرسيون هادو كل تسمى جيست يعني همني لا فورم. دونك هنا معندناش كروا روج، دونك راه اوكي، كلش راه اوكي. هنا عندنا كروا روج يعني كاين حوايج ماهمش يعني كاملين، ولا مازلنا ما مرهمش كامل. دونك نرجع مثلا هنا كروا روج هادي تاع ليماج. دونك ما نكليكيش، نحط برك لا سوري فوق ليماج ونجليسيها. نحط لا سوري ونجليسيها حتى تزود فوق لا كروا روج هادي ونكليك. فوالا. دونك هنا تحصلنا على سورس. نقدرو السورس تاني نقدرو ناجوتيو هنا، نقدرو ناجوتيو تاني دي طابلو، ناجوتيو ايماج. دونك عندنا فيديو، عندنا دي سيت ويب، زانتيراكسيون كيما لي سيت ويب، لا فورميل ماتيماتيك. لازمك تنستالي جينيرالمون هذه نورمالمون قبل ما نستاليو لوبال لازمنا نستاليو سوا اوبن اوفيس يخدم معاه، وكاين دي فيرسيون. دونك لا فيرسيون تاع اوبال القديمه ما تمشيش مع اوبال جديده. دونك لازم لا فيرسيون اللي تكون كومباتيبل معاها. دونك ما نقدرش ندير دي فيرسيون. نعطيكم مثال، مثلا لا فيرسيون تاع الوورد 2007. تعرف الوورد 2003 ولا 10 تعرف 2007 ولا 16 ولا 19 تعرف 2010 ولا 2013. بصح القدام ما نعرفوش. مثال اخر ويندوز اكس بي ما يعرفش الويندوز 7 لانه جا بعده، بصح الويندوز 7 يعرف الويندوز اكس بي لانه جا بعده. يعني الويندوز 7 جا بعد الاكس بي. لهذا دونك الحاجة الاولى قبل لا ننستاليو خلاص لوبال، دونك لازمنا ننستاليو سوا اوفيس اوبن ولا ليبر اوفيس. دونك انا هنا عندي لا فيرسيون 5.1 6. سينو ما يمشيو لكمش لي زيكواسيون لي فورميل هادو لي طابلو هادو ما يمشيولناش. فورما بابي ما تمشيلناش، السومير ما يخرجناش في الفورما بابي. فوالا هادي بالنسبه لي ريسورس. دونك ماناش راح نزيد ناجوتي ريسورس خلاف. دونك نكلاسي ريسورس هذا. نقدر ناجوتي فيشي اون تيليشارجمون، يعني مثلا نحط لهم فيشي بي دي اف للطلبه يتيليشارجيوه. دونك نكليكي هنا، نجي هنايا كريي اني تام. دونك كاينه لا فيرسيون الثانيه اللي بالعربيه، دونك راح يعني مصطلحات تختلف.
مي يعني خلاص يعني حيكونوا كيف كيف. دونك بيروتيك، فوالا دوكيمون بيروتيك، كليكيو على دوكيمون بيروتيك، سوا تحط لهم فيشي تيليشارجابل وورد ولا اكسل ولا باوربوينت ولا يعني باوربوينت تبع الميكروسوفت ولا اوبن اوفيس تاع بريزونطاسيون اوبن اوفيس ولا دوكيمون بي دي اف ولا زيب ولا دونك كيما تحب نتا خير مثلا دوكيمون بي دي اف تقولو كريي. دونك هنا كاينه كروا روج لازمنا نديرو اكسبورت باش نجيبو هاد الفورما بي دي اف. انا راح نخير برك يعني اي فيشي بي دي اف مثلا جيد براتيك تاع لا فورماسيون وهنا ندير ايديت حط له مثلا لا ليجون تاعو قال مثلا ليفر ولو سوفغاردي. هنا على كروا روج تروح نرجع للتكست تاعي اللي هو في موديل. هنا مازال كاينه كروا روج لازم نجليسيها، لازم تجليسي هذا ماشي تجليسي هذا ولا سوفغاردي. مازالت كروا روج لانه كاين اشياء اخرى ماناش كيمناهمش. دونك هنا راح نحي هذو ولا خليهم دونك هنايا ساديبو الا كان حاب نكسبورتيهم ولا منكسبورتيهمش. هنا جينيرالمون انا هذه ديما نسيبريميها. دونك نزيد ندير الشابيتر الدوزيام نفس الشيء عنده مثلا انترودكسيون. عندنا هنايا مثلا دي بي بوليميك. هنا كون نحب ندير تيتر خلاف انا نفضل نديرو بارتي مثلا دي ماشي ديفينيسيون مثلا مثلا l'équation de conservation de masse. هنا نكتب la conservation de masse. دونك نسوكاردي ديما. هنا الكروا روج راحت لانه عمرت لي بارتي. مثلا نحب ندير هنايا ان اكزامبل. دونك ندير اكزامبل لازمو جينيرالمون اللي تلقى كروا روج راهي لازمك تحط ليكزامبل لازمك تعمرها هاديك لاكاز. دونك متر égal 100 سنتيمتر. نقدر ناجوتي aussi information définition exemple remarque. هنا dv classique est toujours constant. هنا درنا دي تيست يوم فان نقدرو نديرو لا كونكلوزيون تاع الشابيتر هذا. نقدرو نديروها كونكلوزيون la conclusion chapitre 1. هنا la conclusion générale. دونك عندنا ثاني لي ريفيرونس. هنا راني درت 2 chapitres. فوالا la division 2 وهنا division 1. فوالا chapitre 1 chapitre 2. بعدها نروحو نكرييو فورما
ويب. تام كري يعني تام. دونك فورما ويب هي السهلة. دونك لا فيرسيون 1.0 date le 16 mai donc 2020. هنا نقدروا ناجوتيو ان ايماج خاصة بالدرس نتاعنا. دونك لازمك تاجوتيها هنا سا. نغيرو مثلا التام كري يعني تام source image importer figure وخلاص. مثلا لا فيجور هادي فوالا هادي صلحتلنا نقصو فيها شوية. نجيو للفورما ويب دونك نلقاو هاد لاباج تاعنا فوالا. نكريو هادي نحطوها هنا نجلسيو. دونك هنايا كون ندير جينيري هنا راح يخرجولي لي دو شابيتر مع بعضها. دونك هنا ويب سكورم اكسترا. دونك ويب هنا مانيش مانستالي ليكستونسيون يعني درت مباشرة مع باز. هنا كوادرا دونك نقدرو نديرو كوادرا خير. فوالا نكونسلتيو الفيشي. دونك هنا مكانش دي كروا ولا دي زيرور. دونك نكليكيو على كونسلتي. هنا نورمالمون يجيبنا لي دو شابيتر مع بعضها بصح نو هنا متصلحليش. انا مادابيا شاك شابيتر يكون وحدو. فوالا نقدرو تفتح لاباج. الفايدة تاع الفيشي ويب هي اننا نقدرو نمدوه للطلبة وما يعني يستخدموه بلا انترنت. يعني دي فيشي كيما سكورم بصح هو ميحتاجش الانترنت. فوالا هذه لاباج تاعنا اباز. دونك الانترفاس هذه تتبدل من بعدا بيسك قد ما نبدل الاكستونسيون تاعو راح تبدل لي لا فورم يعني لافيشاج وهذاك. دونك ندير كومونسي. فوالا شابيتر 1 فيه انتروداكسيون فيه ايماج فيه. شابيتر 2 ثاني خرج لي. دونك هنا نديرولو تيليشارجي هاد ليكستونسيون هي اكستونسيون ويب. نديرو هنا اوريجيستري راح سوفكارديها لنا. دونك ندير لنا فيشي جديد هنا فورماسيون هنا ندير نوفو دوسي باش ميتخلطوليش لي فيشي برك. دونك نحطوه هنا. هادي بارابور لابارتي الاولى. بالنسبة لي يحب يخرج كل شابيتر وحدو يجي هنا يكوشي هادو هنا اوكي يعاود يسوفكاردي يعاود يرجع لا فورم بابي روجينيري. لازم يعاود الحساب من دارو جديد يعاود يكالكيلي باش يكري الفورما ويب. هنا نديرولو كونسلتي فوالا. هنا من المفروض يخرج لي غير الشابيتر الاول. فوالا خرج غير الشابيتر الاول مكانش الشابيتر الدوزيام. هذه الطريقة الاولى. يحب يزيد يخرج تيليشارجيه منا سوفكارديه سور مثلا لين 2. من بعد يعاود يروح هنا العكس دوكا يهاو يديكوشيهم الكوشي هذا باش يخرج غير شابيتر 2. ما ننساوش نسوفكارديو توجور سوفكاردي. دونك فورما ويب
régénérer. دونك يعني اوبال يعني الاستعمال تاعو سهل. كونسيلتي فوالا نلقاوها شابيتر 2. اوكي دونك سوفكارتيوه نقدرو نسميوه شابيتر 2 ديريكتومون هنا شابيتر 2. فوالا هادي بالنسبة نعاودو نحيو هادو دوكا ونسوفكارتيو. ديما لازم نسوفكارتيو. هادي بارابور الفورما ويب. دونك نزيدو نحكيو على الفورما الفورما بابي. دونك كليكيو هنا بلا دروات تاع لا سوري نقولولو كريي اني تام نخيرولو فورما بابي. هنا الفورما بابي لازمو لوفيس اوبن اللي موش مانستالي لوفيس اوبن. دونك لا كوليكسيون قال 2020 لا فيرسيون 1 ولا 2 ولا لا دات لو 16 ماي 2020. identifiant l'auteur في الفورما بابي تاني ويب مثالي نقدرو نحطو l'auteur. دونك هنا إلا مدخلناش l'auteur مي نقدرو ندخلو l'auteur. فوالا هنا l'auteur منساوش مثلا نور الدين حسن نسوفكارتي ولي يخرج لنا l'auteur. دونك هنا تاني منساوش. دونك فوالا سوفكاردي. كاين هنا تاني كوفيرت نقدرو نستعملو نفس الكوفيرت تا قبيل. هادو هنايا دي فوا تقدر تبيبليي مثلا لي كيستيون يخرجو و لي سوليسيون تاعهم يخرجو في الفورما ولا ما يخرجوش. دونك هنا اللي باغي تخرجهم راك تكليكي دير وي ولا نو. وي ولا نو. لي ريفيرونس غلوسيير هادو كل تسمى كون دير وي يخرجولك في الفورما ما ديرش نو ما يخرجوش. دونك هذه بالنسبة للأشياء هادو. هنا الكروة هذه روج لازمنا نجليسيو الفورما هذه اللي هو الموديل دوكور نقولولو هنا سوفغاردي. فوالا بور لو مومون رانا كملنا لا بارتي ويب. نروحو فورما بابي ريجينيري ولا جينيري. هنا ما خرج لي حتى ايرور انني انستاليت من قبل. هنا كاينه حاجه نورمال لا بيبليكاسيون تكست اوبن دوكيمون الى علم التعجب مي ما كانش ايرور كبيره يعني. هنا كاين رابور نقولو كونسيلتي. فوالا ليبر اوفيس ماهوش مانستالي. دونك نقدرو نديرولو ليبر اوفيس. كان هنا مانستالي ليبر اوفيس راهو لازمني نربطو مع الاوبال. دونك نروحو بريفيرونس اوتي اكسترن. هنا لا فيرسيون ليبر اوفيس ديتكتيها وحدو اوتوماتيكمون. بارابور حنا انستالينا لا فيرسيون تاع اوبال هي الاولى. دونك لازم نبدلو الشيما تاعو نعطيه ليسباس تاعو لومبلاسمون تاعو. دونك نضغط هنا نروح للسي نوس على اوبن اوفيس 4. دونك نعاود نرجع اوبن اوفيس 4. اوكي نقولو اوكي. هنا لازم يعاود يتردي معنا الاوبال من دار جديد. هنا نستناو يتفتح.
هنا أنا مانستالي 4.0 والآخر أو 3.6. نروح لاتولي كور اوفري فورما بابي. جينيري نانستاليو ليبر اوفيس. يديتكتيه اوتوماتيك هاد الاشياء كل ما تجيش. بارابور لاوبن اوفيس لازمك تعطيلو الشمال نتاعو، وهادي لا فيرسيون 4. فوالا توجور كاين بروبليم باسكو هادي لا فيرسيون 3.6 والاخرى 4. 3.6 متمشيش مع 4. لهذا نفضل نانستالي ليبر اوفيس خير منهم، خير من اوبن اوفيس. هاد لي طاب لي درتها دوكا منديرهاش خلاص. 5.1.6 دونك هنا كونسلتي ما يعطينيش يعني حاجة كبيرة. فوالا هنا طابل دو ماتيير ها معطاهليش. علاه معطانيش طابل دو ماتيير؟ لأنو ماهوش كومباتيبل معاه. فوالا ماهوش كومباتيبل مع اوبن اوفيس. مي تقدر تيليشارجيه مفيهش طابل دو ماتيير. مي انا نفضل نانستاليو اوبن اوفيس. انا نفضل تنستاليو ليبر اوفيس. نروحو دوكا لفورما سكورم. فورما سكورم كريي نكليكي فوق ليسباس بلا دروات تاع لا سوري، كريي ان ايتام. دونك هنا ما عنديش الفورما سكورم، دونك لازمني نروح هنا الفورما بابي. دوكا راح نكريو الفورما سكورم في الموديل 3.6 اللي كي فوق. بعد هنا نجيو نلقاو مكتوبة هنا سكورم. سكورم فوالا كاينين بليزيور تيب تاع سكورم. دونك كاينة هادي سكورم، كاينة هادي، كاينة مونو، كاينة حنا نديرو ميلتي سكورم كوادرا. دونك نقولو روجينيري ولا جينيري. دونك نقولو جينيري. هنا ما نقولوش كونسيلتي لانه ما يقدرش يقراه الويندوز، يقراه غير لا بلاتفورم. هنا نختارو هاد لوبسيون كيكينغ سكورم 2004. هذه هي اللي نخدمو بها، هذه هي اللي يقراها لا بلاتفورم. متخدموش هذه، خدمو بهذه 2004. حطو لهنا لو تيتر قال مثلا هنا الكور راح يخرج كل مع بعضها. باش نخرجو الشابيتر كل شابيتر وحدو لازمنا كما قلنا نحيو هذه هنايا باش نخرجو الشابيتر الاول برك. نسوفغارديو مننساوش. نعاودو نرجعو للفورما بابي. هنا نكتبو مثلا شاب شاب والله شابيتر 1 تقولو جينيري. دونك لا فيرسيون 2004 نجربها راهي تمشي على لا بلاتفورم. فوالا حنايا كونسيلتي ما عندنا نديرو بها لان ما نقدروش نكونسيلتي نديرو له تيشارجي مباشرة. هنا باش ما يتخلطلناش مع الفورما ويب نكتبو شابيتر 1 كورم. نفس الشيء نجيو هنا
دوكا العكس هذه هي اللي نديزاكتيفيوها وهذه ناكتيفيوها. دونك هذه نديزاكتيفيوها هذه ناكتيفيوها. هنا اكتيفي هنا ديزاكتيفي. دونك هنا نديرو سوفغاردي ونروحو لفورما بابي. منجيوش هنايا ديريكت نو، لازمنا نديرو هادي الساع دونك باش يعاود يديرلو كالكيل تاعو من دارا وجديد. نزيدو نديرولو الفورما 2014 نقولو شابيتر 2 شابيتر 2 ريجينيري. لازم يعاود سينو يبقى مهز لا فيرسيون القديمه. دونك يكمل تقولو تيليشارجي اوكي. نقولو شابيتر 2 فورما باش ما يتخلطلكش مع كو فورما سكورم. فوالا فورما سكورم. فوالا هذا فيما يخص يعني 3.6 يعني الميزة تاعو اللي يتميز بها على 3.3 فورما بابي فورما سكورم. دونك فيما يخص الانستالاسيون تاع ليزيكستونسيون نضغط على انستالي. قبل لا ننستاليهم لازم نتيليشارجيه من الساع. الرابط موجود اسفل الفيديو. دونك رابط اللاواحق. غندير الرابط هذا غندير الرابط هذا تاع البي دي اف. دونك نجي هنا اوبال هنا هذا هو السيت تاعو. خير لا فيرسيون اللي نحوس عليها هنا 3.8 3.7 3.6. دونك حنا انستالينا 3.6 0 فنضغطو عليه. دونك نتيليشارجيوه منا ليكستونسيون تاعو. دونك كاينه اللي نحتاجوها كاينه ليكستونسيون هذه. نزيدو نحوسو على ليكستونسيون بي دي اف. ليكستونسيون بي دي اف الرابط تاعها تاني موجود اسفل الفيديو. وعندي ليكستونسيون هذه تاع الجرافيزم برك يعني باش تبدل الجرافيزم. دونك باش نبدلو الجرافيزم لافيشاج دونك راهم موجودين يعني نضغط هنا راه نتحصل على تيليشارجيهم. دونك انا تيليشارجيتهم ديجا من قبل. دونك نشوفو كيفاش نانستاليوهم. نضغط على انستالي. دونك نروح اكستونسيون بي دي اف ننتظر. فوالا انستالاسيون ان كور. فوالا انستالي. نحب نديزانستاليه نحب نانستاليه. دونك نزيد نانستالي دوكا الجرافيزم. نضغط هنا نضغط 3.6 اكستونسيون تيليشارجيتهم من قبل. فوالا انستالي. دوكا لازمني نفعلهم هنا. دونك نكليكي على كور بعدها كليكي هنا. فوالا بعد ما يكمل نجي لهنا إديسيون. دونك إديسيون قبل لا تنستاليه نتيقعهم بهاد لافورم. دونك تكوشيهم هنا. سورتو بي دي اف مكانش كاين تكوشيه. و الجرافيزم تاني لازمك تاجوتيه. فوالا هادو ديجا كوشين.
نكليكي enregistrer. بعدها نجي هنا نغير كاين ستاندار، نغير الاكستنسيون تاع غرافيزم، نديرلو enregistrer. فيرمي. بعدها نروح للأوبال كور، الكور تاعنا فورما ويب. فورما ويب هنا تخير الجرافيزم تاعنا ستاندار الاول اللي كما كان ولا هذا جديد. دونك ريجينيري باش يعاود الكالكيل تاعو من دار جديد. فوالا كي يكمل هنايا نديرو كونسلتي. هنا راح يتبدل لي غير لافيشاج، يعني مش غيتبدل حاجة كبيرة. اي فوالا مش حاجة كبيرة هنا. دونك هذه فيما يخص لو فورما ويب. بارابور للفورما بابي نقدرو نديروها باش نخرجو فورما PDF. خرجنا ولا خرجنا فورما PDF نقدرو نديرو كونسلتي. ما كان حتى ايرور هنا، ماشي كيما هذا فورما بابي خاطرش ماهوش كومباتيبل مع اوبن اوفيس. نتيليشارجيوها. فوالا مفتوح فورما PDF. بعد ما نكملو لابارتي هذه راح نشوفو كيفاش نانستاليو ليبر اوفيس. من المفروض تنستالاه هو الاول، ليماش مش كون نقدر نانستاليوه بعد. نضغط عليه مرتين، بعدها سويفي، سويفون، بعدها سويفون، سويفون، انستالي. فوالا هنا في النهاية كليك على تيرميني. نروح نجربو لوبال. دونك لوبال 3.6 3.6 atelier. فوالا بعدها نضغط على كور شارجمون كور. فوالا نضغط على كور MDF لسباس. نروحو بريفيرونس، ابليكاسيون بريفيرونس اوتي اكسترن، نقولو لا فيرسيون بار ديفو. هنايا يديتكتي ديريكتومون ليبر اوفيس. اوتوماتيكمون لازم يتعاود يسري ديمارا. فوالا كي يسري ديمارا من دار جديد نروحو فورما بابي. هنا نشوفو مازال لو بروبليم، لازمنا نعاودو جينيري. مكانش مشكل. فوالا هنا ما كان حتى علامة تعجب ولا ايرور. دونك راهو قراه نورمال، راهو كومباتيبل معاه. كليكيو على كونسلتي. كيفتح لنا هنا. فوالا تفتح لنا لهنا الفيشي بابي مع السومير. قبيله السومير ما كانش خاطر ماهوش كومباتيبل معاه لا فيرسيون، ماهمش كومباتيبل مع بعضهم. فوالا هنا نكليكيو على تيليشارجي باش نحطو لا فيرسيون جديدة. تروحنا قديمة. بقاتلي دوكا حاجة مهمة كيما نكملو خلاص نحبو نهزو هاد لاتولي تاع لوبال هادي، سوا نسوفكارديوها سوا نهزوها ونخدمو بيها في بيسي واحد اخر. كيفاش نديرو الخطوات هي فوالا نجيو هنا كليكيو على اكسبورتي ان ارشيف، نكوشيو هادو لي زوج، نقولو اكسبورتي، نحطوه مثلا نحطوه في البيرو.
نديرو له نوفو دوسي ونحطوه في البيرو سوفكاردي. فوالا كيفاش نريكيبيريوه؟ كيف نريكيبيريوه؟ فرضا اني فتحت ميكرو جديد ولا اوبال جديد، يعني في بيسي واحد اخر، راح نكري اتولي جديدة نسميها ريستوراسيون، يعني ريستوري الواحد تاعي. دونك هنا نكوشي لي دو هادو ولا نخليهم، نقولو كريي. بعدها ريستوراسيون هذه نفتحها. لي فيديو ماشي كيما الفيديو تاع 3.3. كليكي هنا نقولو امبورتي، دونك نوفو دوسي، نقولو امبورتي لارشيف. فوالا هنا هاو يجيو لي فيشي. هذه فيما يخص يعني كيفاش نريكيبيري لي فيشي نتاعي. والله نحب نديه نخدم بيه في بيسي واحد اخر، ونعاود يعني نسترجعو. دونك نتمنى اني قد وفقت في الشرح. اذا كان لديكم سؤال يترك في التعليقات. في الفيديو القادم ان شاء الله سنتطرق الى نشاط اخر من نشاطات وضع الدروس عن بعد على منصة مودل. يسعدني اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد حصريا قبل الجميع، وشكرا.